ايوه ممكن اقول له ايه؟ برافو عليك. يونس اكتر حد بتحبه مين؟ سليم.
الله. هيا اكتر حد بتحبي مني هيا. اختك اسمها ايه؟ بتحبي كله مين بقى؟ كله في كذا وكذا وكذا. مين؟ انا المناديل ورنا وماما وبابا. برافو عليكي يا هيا. بتحبي مين؟ وانا بموت فيه. بابا ماما محمد سيرين الحسن في صوت اكتر حد بتحبيه يا سيرين. بابا ماما عمر اكتر حد مين؟ بابا ماما ابو مكه اكتر حد بتحبيه مين؟ سيرين. واخوك اسمه ايه؟ محمد. نور اكتر حد بتحبيه يا نور؟ بابا وماما واخواتها. ريماس اكتر حد بتحبيه مين يا ريماس؟ الهم وفرحه. بودي اكتر حد بتحبه مين؟ سارة. يحيى اكتر حد بتحبه مين يا يحيى؟ بابا وماما. بابا وماما. موزي يا موزي اكتر حد بتحبه مين؟ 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 يحيى وزين. هنا في الكلاس اكتر حد بتحبهم يحيى وزين. جميل يا حمزه. انت اصلا حمزه عماد اكتر حد بتحبه مين؟ مين؟ ماما وبابا. مين ما قلناش؟ ما عندناش مين؟ يويا اكتر حد بتحبه مين يا حياه؟ اسمها ايه؟ حور. الله، ايه الاسم الجميل القمر ده؟